واو، شوف ريزيتا ديما كتجي بحال مشاهير، حتى الريحة ديالها زوينة. فرحت بزاف صاحبتي حيت غنقراو بجوج، حتى انا فرحانة بزاف. خدي هاد الشال غادي يجيك واعر، انتي عز صديقه عندي. حتى الحوايج ديالها كيبانوا عليا رخاص، علاش هي كتبان زوينة وانا لا؟ هاد البنت خارجة من فيلم، مستحيل تكون بهاد الجمال كامل. فريزيتا، عارف باللي بزاف كيبغيوك، ولكن انا عمرني شفت شي بنت بحالك. واش هذه طريقه جديدة باش تبان مختلف؟ لا، هذه الحقيقة. بغيتك تخرجي معايا في موعد. نفكر في الموضوع. واش بصح كيبغيني؟ شكون هاد الولد اللي معاها؟ شكون داك الولد اللي كان معاك؟ هذاك انا نسيته بصراحة، كيبان مختلف. طلب مني نخرج معاه في موعد. تستاهلي كل خير حبيبتي. يلا انا غادي نمشي نقولو بلي موافقة. علاش ديما غير هي؟ علاش اي حاجة زوينة كتكون ليها؟ انا موافقة نخرج معاك في موعد. بصح كنحس براسي فحال إلا كنحلم. كتبان فرحانة. هانا غادي نوريك، غادي ندمر ليك حياتك فريزيتا. عرفتي كنحس براسي فرحانة معاه بزاف. المهم هو يكون كيستهلك. الا ما كنتش فرحانة حتى انت ما غاديش نخليك تكوني فرحانة. فريزيتا ماشي كيف ما كتشوفها، هي غير كتلعب مشاعر الفواكه. حتى انت قالت لي بلي غا كتفلى عليك. انا قلت ليك هاد الهضرة حيت جيتيني ولد الفواكه وما بغيتهاش تضحك عليك. انا نسيتو. فريزيتا حبيبتي مالكي؟ ما عرفتش مال انا نسيت وما بقاش كيعاملني في حال الاول. صافي حتى انتي نساي عليك، ما كيستاهلكش. راه باينة كان غير كيضحك عليك. الدراري راهم كاملين فحال فحال. علاش تبدل معايا بهاد السرعة؟ شنو درت لي باش نستاهل هادشي؟ فريزيتا تعطيني هاد الكسوة؟ واخا حبيبتي. علاش فين غادا؟ غادي نتلاقى مع الفاكهة اللي كنبغي. ما عمر قلتي لي بلي كتبغي شي فاكهة، خليتها ليك مفاجأة. هاد فريزيتا الغبية اللي جاي يديرها بيها. دابا حتى انا نسيت ولا ديالي. معاك كنحس بالراحة. حتى انا. يعني الشك ديالي كان صحيح. شنو ندير معاهم انا دابا؟ عينا بيضا، شنو كديري معنا نسيتو؟ هذا هو الفاكهة اللي قلت لك كنبغي. يا الغدارة، كيفاش قدرتي ديري فيا هادشي؟ الغدر من أقرب الفواكه اللي كيهرسك، ولكن كيعلمك تولي قصح من الحجر. كنوعدك عمرني نسمح فيك.